طبعا زي ما شفت كده فلاتر المصيف ومن اجمل الفلاتر اللي هتجربها على صورك. يلا بينا بقى نطلع على المصيف ونجرب الفلاتر دي، هتنفع معاك بطريقه جامده قوي. وطبعا زي ما شفتوا كده الفلاتر دي جامده قوي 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 قوي، وهتنفع معاك على صور المصيف بطريقه روشه كده. ويلا جرب الفلاتر على صورك وقول لي رايك في الكومنتات. وطبعا طريقه التنزيل هتكون موجوده الفيديو للايفون وفيديو للاندرويد. يعني انت تليفونك اندرويد في فيديو، لو تليفونك ايفون في فيديو برضو بشرح لك ازاي تنزل الفلاتر تفك الضغط من عليهم بكل سهوله. طبعا هتلاقي الفيديو للايفون والاندرويد موجود في اخر الفيديو ده، وهتلاقي اللينك موجود تحت هنا في الوصف، تقدر تخش عليه. ولو انت حافظ الطريقه تقدر تنزل الفلاتر من هنا. طبعا الفلاتر بتكون بباسورد بقول لك على مرتين في الفيديو ده. ويلا بينا بقى عشان اقول لك ازاي تضيف الفلاتر جوه برنامج لايت روم وازاي تحفظها على صورك. طبعا ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه وتفعل زر الجرس يوصلك كل ما جديد. وطبعا زي ما انت ما شايف كده ده الملف بتاعنا اللي موجود هنا. هتخش جوه هتلاقي 10 صور، وال10 صور بصيغه الرو. يعني هنخش على برنامج لايت روم هتاخد منه كوبي وتحطهم على صورك على طول. ماشي، هنبدا نحددهم زي ما انت ما شايف كده. ماشي، ونبدا ندوس على كلمه ارسال. طبعا هيظهر لك هنا برنامج لايت روم لو انت منزله على طول. ماشي، هندوس على برنامج لايت روم كده في ثواني والصور هتخش جوه برنامج لايت روم على طول. هنفتح برنامج لايت روم وهنيجي هنا كده هنلاقي الصور بتنزل معانا على طول زي ما انت ما شايف كده ال10 فلاتر. ماشي، طبعا انا لو حابب اخد منهم كوبي واحط على اي صوره سهله خالص مفيش اي مشكله. هنبدا ندوس على الصوره زي دي كده ونشوف قبل وبعد كده. تمام، هنا كده وندوس على كلمه كوبي. تمام، وندوس على علامه صح. تمام كده انا بدات كده اخد كوبي واحطه بقى على اي صوره عندي. ماشي، اجي هنا كده على الجنب. طبعا اجي هنا كده على الجنب هلاقي كل الصور اللي موجوده عندي. ماشي، صور بقى زي دي كده ابدا اضيفها مثلا عندي صوره زي كده. ماشي، واجي على قبل الاخيره ادوس عليها كده. تمام، صوره زي دي برضو هاجي دي بنفس الطريقه برضو زي ما انت ما شايف كده. تمام، طبعا الفلتر بيمشي معاك على صور كتير قوي. ماشي، وفي طريقه تانية برضو ان انا ابدا احفظ الفلاتر اللي موجوده معايا دي على طول كلها. يعني مثلا فلتر زي ده كده هاجي عليه واقف كده. ماشي، واجي هنا كده ادوس على الثلاث شرطات وادوس على كلمه سيف اللي موجوده هنا دي كده. ماشي، واجي هنا كده انا اعمل قائمه جديده ممكن اسميها مثلا المصيف. ماشي، ادوس على علامه صح واجي هنا اكتب مثلا ايه الفلتر رقم 1 مثلا. تمام، واجي على علامه صح كده. وطبعا اجيب اي صوره عندي مثلا لو نفس الصوره مثلا دي كده. ماشي، واجي هنا على كلمه بريست اللي موجوده تحت هنا. ماشي، طبعا تفتح لي على ايه على دي كده نخليها على اخر واحده وادور على كلمه المصيف اهي وادوس على الفلتر رقم 1 وادوس على علامه صح. تمام، مفيش اي مشكله عادي بكل سهوله. طبعا اول رقمين في الباسورد معانا 13. خليك معايا اقول لك الرقمين التانيين على طول. شايف صوره زي دي برضو كده برضو بتمشي على، يعني هو الفلاتر بتمشي على كل الصور. يعني مثلا 1 2 ماشي 3 4 5 6 7 8 9 العاشر. يعني ال10 فلاتر بيمشوا على صوره واحده بس، ودي صعبه قوي لان الفلتر بيكون متظبط على صوره معينه. يعني الفلاتر دي هتمشي معاك على صور كتيره قوي. وطبعا ايه تقدر تشوف الكلام ده برضه تطبقه على صورك وتقول لي رايك في الكومنتات. طبعا تلاقي رقم معانا في الباسورد 22. قبل ما تمشي ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل ما هو جديد. وما تنساش تقول لي رايك في الفلاتر لو محتاج فلتر معين اكتبه واعمله لك على طول. سلام يا صاحبي.